اخوان السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا بغيت نطرق واحد المساله اساسيه بخصوص المعسكر القادم ديال المنتخب الوطني المغربي، وبالاخص في اللائحه المستدعاه ديال اللاعبين اللي غادي يكونوا حاضرين في الماتش ديال 25 مارس بطنجة ضد البرازيل، و 28 مارس ضد البيرو بمدريد اسبانيا. المهم كاين بعض المنابر الصحفيه اللي تقول لك بان راه وليد الركراكي استدعى هاد اللاعب واستدعى هذا وما استدعاش هذا. لتوضيح المعلومه فقط، بان الندوه الصحفيه ما تكون حتى نهار 13 غادي يتم الاعلان على اللائحه ديال اللاعبين اللي غادي يكونوا حاضرين، واللائحه ديال اللاعبين اللي غالبا ما غاديش يكونوا حاضرين. ونزيدو نوضحو اكثر بان وليد الركراكي هذه مجرد راي، ولكن 100% بانه ما يغيرش كاع في اللائحه ديال 26 لاعب اللي مشات لكاس العالم. كاملين غادي يكونوا حاضرين ما عدا سليم املاح. على سليم املاح، يعني سليم املاح عنده اصابه اللي فيها تتراوح ما بين اسبوعين حتى 3 اسابيع، وشوف واش يكون حاضر ولا ما يكونش حاضر. امين حارث في الشك حتى هو، لان الجايزيه مازال ما من الاصابه وهذه. سفيان امرابط عنده اصابه، ولكن راه دخل مؤخرا كاساسي كاساسي ولعب 59 دقيقه مع النادي ديالو في فيورنتينا. باش نزيدو نوضحوا بان هاد 29 لاعب سواء فيهم حمد الله واش غادي يكونوا ولا ما غاديش يكونوا، الشديره كاين ولا ما كاينش، 29 لاعب غادي يكونوا. انا الشك اللي عندي فيهم كاين هو التاكناوش حراس المرمى، محاش نشوفوا التاكناوش. ولكن غادي دير لان اللائحه ديال المباريات الوديه والتوقف الدولي هذا الجاي اللي هو مباريات وديه ديال المنتخب غادي تكون فيها 36 لاعب في الغالب. دونك غادي نشوفوا وجوه جديده، بحال ممكن انا كنطمح باش انني ان شاء الله نشوفوا بن صغير وحسني ديال باريس سان جيرمان وبن صغير ديال موناكو، مجموعه من اللاعبين نشوفهم مع المنتخب الوطني. كما قلت لكم بان المجموعه اللي كتربحك ما كتبدلهاش، ولكن في بعض الاحيان خاصك تضخ دماء جديده داخل المنتخب باش تحافظ على ديك التنافسيه دائما ما بين اللاعبين. دونك قلنا الغياب الوحيد اللي ممكن يكون هو سليم املاح، نظرا للغياب ديالو. الميليو راه كاين صابيري، كاين بلال الاخنوس، كاين عز الدين اناحي. واخا عز الدين اناحي ما كيدخلش بزاف، وهادشي ما كينقصش من عز الدين اناحي، بالعكس المنافسه ولاعب تبارك الله راه بين القدرات ديالو في المونديال. هادشي اللي بغيت نقول لكم الاخوان، بانه راه مازال ما كاين لا لائحه لا والو. ما بقاش ديك الصحافه بانها تقول لكم راه هاد وليد الركراكي راه كذا عيط ليه هذا راه عيط ليه. وليد الركراكي قام بواحد الجوله، طيح مع مجموعه من اللاعبين، من بينهم السيباري ديال ايندهوفن، بينهم ابراهيم دياز. ولكن واش محسومه بانه راه مع المنتخب الوطني المغربي؟ هادشي مازال ما واضحش. شكون اللي غادي يوضحوا نهار 13 مارس في الندوه الصحفيه ديال اللي غيعلن عليها وليد الركراكي على اللائحه ديال اللاعبين المستدعاه لهذا التوقف الدولي وهذا المعسكر. تحياتي، ولا تغليط الراي العام. السلام عليكم.